السلام عليكم فما توكرز. في هذه الحلقة غادي نعاوسين نديرو دي بانك لواحد الخرافة اللي منتشرة بزاف حول طرطاق ديال الأصابع، التهاب المفاصل. عكس التصور العامي طرطق صبعانك ما عنده حتى شي علاقة بالتهاب المفاصل. الصوت اللي كنسمعو فاش كنطرطقو صبعنا هو عبارة عن الخروج ديال القاعات ديال الهواء من المفاصل. هادشي ما عنده حتى شي ضرر. الدراسات كيأكدوا بلي ما كاين حتى شي علاقة بين الطرطاق ديال المفاصل مع ظهور التهاب ديال المفاصل. in fact طرطق صبعانك هو مجرد عادة كيديروها الناس ما غادي يؤدي إلى حتى شي حاجة. thanks for watching. إلا جاك هاد الميث باستين مفيد لايكي ودير شير مع أصحابك وما تنساش crack responsibly.